الدوش، قولوا لي صح عليك. Merci beaucoup. L'essentiel كملت الدوش، لبست une robe هكذا باش نرتاح. راني نحب بزاف نلبس les robes من رمضان ونروح لهنا. J'adore les robes parce que نحس روحي à l'aise. Bon، راني لابسه la robe تاع هي، bien sûr باينة بلي تاعي، معروفه، ماشي حتى نجي انا نهضر عليها. و هذا مكان. دوكا بالك نروح ن préparer العشاء ومن بعد نبدا نتعلم. شنو راح نتعلم؟ على بالي بلي ناقصها surtout هذا الصبع مسكين. سمع معليش، غدوه الرسمة تكون احسن. شعري راه كارثة. هذا شعر تاع انسان عادي، انسانه عاديه، يعني مستحيل. My beautiful hair. والله راني غير خلط l'anglais، déjà لازم تكون من الحاجات لازم نتعلمهم هاد الايامات. L'essentiel ما نقدرش نرفد شعري كيما هكا parce que يبقى عباد الشمس، donc il faut هكا هكا وهكذا، سريعا سريعا. Fois parce que ما طيبتوش كامل في الاول، قلت بالك ما يعجبهمش، ما يعجبهم، قالوا لي عاودي زيدنا. انا ما حبيتش نكثر، قلت بالك راح لي لا ولا، mais non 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 non، قولوا لي برافو.